قبل ما أتعرف على جوى ما كان ممكن صدق إني عم فكر هيك. هلا أنت كله من شان الإنسانية ولا لأنه في مصاري؟ ما عاد تفتحي معي هذا الموضوع نهائيا، لأنه قبل ما آخذ بكالوريا وسجل جامعة أنا ما رح أتزوج. ما شاء الله شو واثق بحالك.